يا ليل خبرني، ليش الحزن ساكن عيوني، وليش الشوق كل ليلة يقتلني بدون رحمة. في آخر الليل وأنا وحدي تحت المطر أتذكر صوتك واحضن صورة انكسرت. كنتي عمري، كنتي نور أيامي، واليوم صرتي ذكرى توجع أحلامي. يا قلبي اصبر شوي، يمكن ترجع لي، يمكن في يوم تشتاق وتسأل عني. لكن الأيام كاسية ما ترحم عاشق مكسور، وأنا من بعدك صرت إنسان بلا شعور. أحببتك وكل إحساسي وهديتك نبض قلبي، لكن فجأة رحلتي وتركتيني وسط دربي. كنت أكتب اسمك على نجوم السماء واحكي للقبر عنك واقول هذه أجمل بنت بالدنيا. لكن القمر اختفى والليل صار طويل، وصوتك اللي كان دفا صار أقسى من المستحيل. يا عيون الحب ليش تبكين، ليش العمر بعد الفراق صار سنين. أنا مو قادر أنسى ولا قادر أعيش، كل زاوية بهليك تقول وينك ليه. كنت وعد وكنت حلم وكنت أجمل قصة عشتها بالقلب، واليوم انتهت الحكاية دمع وسكات، وصار قلبي يصرخ وسط ألف آهات. يا ولا خذ بيدي للطريق الصحيح، فأنا تعبت من الجراح وتعبت من الصبر الطويل. كل ليلة أسمع صوت الذكريات وأشوف طيفها يمشي بين الطرقات. أحاول أنسى لكن الشوق يغلبني، وارجع أكتب اسمها فوق أوراق تعذبني. يا مسافر مع الريح خد سلامي إلها، قل لها في شخص للحين يحبها. قيرها عيونها ما نامت وقلبها للحين ينتظر كلمة تانيها، لكنها نسيت وما عاد يفرق معاها. وانا للحين اعيش العمر بذكرها. كم مرة قلتك راح انساك، لكن صوتك يرجع يناديني هناك في نفس المكان اللي اتقينا فيه، في نفس الطريق اللي ضحكنا فيه. كل شيء اللي يذكرني بضحكتي الحلوة، حتى المطر يبكي على قصتنا. أنا مو شاعر لكن الحزن علمني كيف الكلمات تطلع من قلبي، كيف الدموع تصير أغاني، وكيف الوجع يسكن المعاني. يا دنيا ليش تاخدين الأحباب، ليش كل حب نهايته عذاب. كنت أحلم ببيت
تجمعنا سوا، لكن الريح أخذت الحلم بعيد. أشتاق له في كل دقيقة وفي كل نبضة وافضل حبيب. حتى اسمي صار ناقص بدونها، وحتى الضحكة ما عادت تشبهني. يا قلبي لا تتحلق بحد كثير، لأن النهاية دائما تكون مريرة. أنا جربت الحب وعرفت الوجع، وعرفت كيف العشق يكسر الروح. ليتها تسمعني الآن وأقول لها رغم كل شيء أحبك، رغم الغياب ورغم الألم ورغم السنين اللي مرت كالحلم. ميتك هعدي الأيام، كنت بضمها أكثر وكنت أقول لها لا تتركيني مهما يصير. لكن الندم ما يرجع أحد، والحب أحيان اللي يكون بقلب أحبتها بصدق، مثل حب القصائد أزلم عشق البحر للأمواج الهادئة. لكنها رحلت وتركتني وحيدة، غلي للحزن وابكي بصل شنيد. يا رب احفظ لها حتى لو مو معي، وخلي السعادة تمشي بدربها. أما أنا يكفيني إني حبيتها يوم بكل قلبي، وفي نهاية الليل أجلس وحدي واكتب آخر رسالة.